غسالة اوتوماتيك زانوسي مش شغالة، طبعا مش شغالة يبقى فيها عطل، لكن احنا مش عارفين العطل. ازاي تقدر تعرف العطل وتكشف عنه وتعرف ايه سببه؟ اول حاجة بيكون في كتيب مرفق مع الغسالة، بيكون في الاعطال، رموز الاعطال معناها. وازاي تقدر تحل العطل ده، ان كان بقى عطل في مشكلة تصريف، او عطل مشكلة دخول المية، او عطل في ميزان حساس مستوى المية. تقدر تعرف، او في اللوحه الالكترونيه، او ايا كان العطل. طبعا تقدر تعرف منه ايه السبب على حسب الكود او الرمز اللي بيظهر على الشاشه، وتقدر تحله. طيب انت لو مش عندك الكتيب دوت، او رموز الاعطال مش معاك، فرموز الاعطال بتكون حطها لك في الوصف، علشان لو ظهر عندك رمز عطل تقدر تعرف ايه سببه وايه طريقه حله، وتقدر تحل عطل الغساله بنفسك بكل سهوله. طبعا في بعض الاعطال تقدر تحلها بنفسك لو صاحب الغساله، وفي بعض الاعطال طبعا لازم فني وادوات قياس وكده. فنحط لك رموز الاعطال في الوصف. ازاي بقى تعرف العطل؟ بتعمل تيست مود عن طريق تضغط على ديلي وزرار الايقاف والتشغيل لمده 10 ثواني متواصله، هيظهر لنا العطل على